السلام عليكم ومرحبا بكم في تتمة الشامل المفيد في الافتر افكت العنيد. دونك اليوم غنتكلموا على الانيميشن برينسيبلز، على الانيماسيون جينيرال في افتر افكت. الوغ الانيماسيون في افتر افكت قبل ما ندوزو اننا ندوزو ديزيفي ونحطو لي زيماج كليك، خصنا نفهموا شنو هي الانيماسيون. الانيماسيون هي اننا كنحركوا واحد لوبجي دون لو طون، كنحركوا واحد لوبجي دون لو طون، هذه هي الانيماسيون. واخا كتشوفوا عادة دي زانيماسيون كيبان لكم كومبليكي، ولكن لي باز سون تري تري سامبل. لي سون بازي على 4 ديال لي زيليمون: على البوزيسيون، على سكيل، على روتاسيون، وعلى لو طون، على التايم اللي هو الزمان. الوغ قبل ما ندخلوا نشوفوا دي زيكزامبل على كل وحده فيهم، ولا نشوفوا اول دي زيكزامبل. مثلا بوزيسيون الحركه، سواء من اليسار مثلا الحركه بوزيسيون. هاد الحركه تقدر تكون الفوق لتحت، فهمتيني، من دياغونال. سكيل، دونك قلنا مثلا سكيل كبرتي صغار. كاينه روتاسيون، فوالا، دونك هذا مثلا كيدور على واحد الانكور بوينت. الوغ في الروتاسيون عندنا بليزيور روتاسيون، يعني هاد تنبدلو هاد الانكور بوينت اللي هي السونتر اللي هو هنا، او لا كتورك على ايكاك باش كتبان لك اللي هي هادي. دونك سواء عندنا روتاسيون على السونتر ديالها، سواء عندنا روتاسيون كنبدلو الانكور بوينت متيبقاش، ولا تنولي عندنا هنايا، ولا تتبان روتاسيون بحال هكا، ولا كنبعدوه كاع كاريمون مثلا. فوالا، دونك ثلاثه ليليمون كاين هنا، وكاين لو طون غنجيو ليه من بعد. هاد ثلاثه لي زيليمون، دونك اون انيماسيون في لوجيسيال افتر افكت ولا عاده في اي لوجيسيال، سواء انها كتكون في البوزيسيون روتاسيون ولا سكيل، ولا كتكون فيهم كاملين، ولا كتكون في جوج منهم، وكنبقاو فقط نغيروا في هاد لي فاريابل باش كتعطينا الانيماسيون. هادشي اللي كاين. غادي نرجعوا للانيماسيون كيفاش كتدار تكنيك في افتر افكت. راه كنمشيو مثلا للبوزيسيون. مثلا هذا عندنا ان سوليد، فشيب لاير بهاد النجمه كنعرفوها. فاش كنكليكيو على هاد المثلث هذا كيتحل، عاده غيتحل لكم بحال هكا: كونتنت ترانسفورم، وغتبان لكم مثلا انيمي. يعني مثلا انيمي عندي هنا تيبان لي زيماج كلي، فاش كلهم لي بروبريتي في افتر افكت، كاع لي كالك فاش كنحلهم كنلقاو عندهم هاد الترانسفورم هذه كاينه، وهذه كتبدل. التكست كتكون فيه حاجه اخرى، هضرنا عليه في التوتوريال الاخر، وغادي نهضروا عليه عاوتاني في ليكزارسيس. التكست كتكون فيه حاجه اخرى، الشيب كتكون فيه حاجه اخرى، السوليد كتكون بحاجه اخرى، وهذا تيكون فيه. دونك كل واحد فيهم تيكون هذا عنده مختلف. هذا هو بحال البروبريتي ديالته اللي هي كتميز هاد اللاير، ولكن هذه كتكون فيهم كاملين. اش كنلقاو فيها؟ كنلقاو فيها، غنكبر واحد شويه هذا باش يبان لينا. كنلقاو فيها الانكر بوينت اللي هو السونتر انكر بوينت. كنلقاو فيها البوزيسيون هي الاحداثيات. هذا هو الاكس وهذا هو الايكغيك. بيان سور هادشي اللي كان عندنا هاد ليليمون اللي هو 2 دي. ابخي يقدر يولي 3 دي وكتزيد لينا ليه حتى الزاد. مثلا هذا باش كيولي 3 دي، هاد المربع بلوتو المكعب كتزيد لنا واحد ليليمون. شنو كيزيد لنا شي لعبه تخلي لورينطاسيون وداكشي. حنا هادشي ما نتكلموش عليه دابا، نتكلموا خلينا في البوزيسيون. شنو هي البوزيسيون اكس ايكغيك؟ هنايا هي بلاصتو. دابا مثلا هاد الكومبوزيسيون هادي فيها 1920 على 1080. هذا هو لي بيكسل، يعني فيها 1920 في الطول على في الطول على 1080 في هذا الارتفاع. فبلوتو هنا هاد الايكغيك فيها 1080 وهذا 1920 كاينه في الاكس. فوالا. الوغ باش نفهموا هذا البلان هذا، شي دابا هاد السوري هذه اللي كتحرك، ما هي كتحرك عندها احداثيه تاعها كتحركوا. فاش كتمشي لهاد انفو، هي انفو هنايا، الا ما عندكش غتجي لهنايا وتكليكي على انفو، غتلقاها في شي بلاصه هنايا، هي انفو ولا كونترول 2. ها هي دابا هنا كاين هاد الاكس وايكغيك. هذا كيمثل فين كتحرك هاد لا سوري ديالنا في ليكرون ديالي. انا ليكرون ديالي فيها 4K في الريزوليسيون، دونك ناتورالمون فين ما تحركات كتعطيني بلاصتها. مثلا عندي انا هنايا، هي ناقص 5، هي كتحرك، فهمتي؟ انا كتحرك. مثلا نجي لهنا، انا مثلا رديتو البال انا غادي نجي لهنا فين وقفت هنا، عشان عندي 1644 على 1080 على 184. بلاتي انا غادي نرجع مثلا نجي لهنايا. شوفوا لنا هاد الاكس ايكغيك ديالو كي داير 199 193. شوف هذا كيقرب بعض، وليت قريب في الاكس ايكغيك ديالي. وفات المهم هذه راه ما كنخدموا بها صراحه، طلع باش نشرح لكم انه هاد الاحداثيات هادو كيمثلوا الحركه تاع هذا. الوغ سكيل
السكيل هنا سالنا المود بورسونتاج، ما كيهضرناش على شحال بيكسل كاين، كيهضرنا على البورسونتاج ديالو. هنا عندنا 100% مثلا، حيت انا فاش رسمت في الاول هاد الشيب 100% كندير بحال هكا كيصغر. هنا غيبقى 100% ما غيتحركش. كاينه روتاسيون، نهضروا على السكيل هنايا. هنا الروتاسيون هنا زيرو، هنا بالدوغري، هنا عندنا بالدوغري، هنا 0 درجه. وعندنا لوباسيتي هي ترونسبارونس. الترونسبارونس وي ما هضرتلكش على ليليمون تاع ديال سميتها الانيماسيون، حتى هو كاين ترونسبارونس، ولكن كاين اللي ما كيعتبرهاش، مي بون حتى حنا نهضروا عليها حتى هي. دونك ترونسبارونس هذا غيغبر وغيبقى. هذا لي زيلمون اللي كاينين فيهم كاملين. هنا مثلا باش حنا مانيمي لا بوزيسيون، الا رديتو البال عندنا هنا لي زيماج كلي، عندنا هذا المعين هنايا ها هما هنايا، وعندنا هنايا هاد ستوب واتش بحال الميغينا. فاش كنختاروا مثلا البلاصه هنايا وكنكليكيو على هذه كيعطينا بلاصه. مثلا حنا هنا هو جا هنايا، نجيو مثلا هنايا بغينا هذا يهبط لتحت، نهبطوه مثلا. يفوا كنهبطوه اوتوماتيكمون كيبان لك كتزيد واحد الماج كلي، وهنا كيبان لك الطريق ديالو، الباث ديالو كيفاش مانيمي. هو جا من هنا بقى غادي وهبط نزل الباث ديالو. هادي بوزيسيون. نحيدو هذا ما عندنا نديرو بهاد الساعه باش نخليونا في التمرين. كنمشيو مثلا للسكيل. السكيل ديالنا نفس الشيء، كنوركو على او باش كيجبد لنا فين كاين الروتاسيون بوحدها، او كنوركو على اس كيجبد لنا بوحدها، او عادي كتمشي للمثلث ترانسفورم. ها هو السكيل ديالك نفس الحاجه، كيصغر كيعاود كبير، صغار عاود كبير. كنجيو للروتاسيون ديالنا. مثلا الروتاسيون ديالنا قلنا كتوركو على ار كتجبد لنا سميتو، ولا ما كناش عارفين اش من اليمون انيمي تنوركو ديما على او. دونك ار ديالنا هو هنا في الاول 0 درجه ما كيدورش، كيوصل مثلا لهنايا كنلقاه جاب دوره ودار 12 درجه. هذه راه هي جاب دوره، يعني هنا زيرو هذيك يعني جاب دوره. هو هنا غادي كيدور وصل لهنا جاب دوره. هنا عاوتاني غيجيب وصلنا 289 درجه. فاش كنبدلوا ليه هاد الانكر بوينت سواء كنبدلوها من هنا كنكليكو جراف ما بغينا، ولا كنبدلوها من هنايا من هذا انكر بوينت. هنا مثلا كتشوفوا انه روتاسيون مختلفه، او راه كيكون في بلاصتو نيت، ولكن كيولي كيدور بطريقه مختلفه. دونك هادي، ولا هنا مثلا روتاسيون الانكر بوينت تاعو بعيد، ولات الدوره كلها مختلفه. هادشي اللي كاين في الانيماسيون، هادشي اللي كاين روتاسيون سكيل بوزيسيون او لا ترانسبارونس، او كنبدلو في الزمان. انا نهضروا على الزمان. الانتربولاسيون هذيك كتسمى انتربولاسيون سباسيال سبيشال انتربوليشن، وهذه انتربولاسيون تومبورال. الوغ نرجع لكم انتربولاسيون تومبورال باش نفهموا شنو هي الانتربولاسيون تومبورال. هي انه كدير نفس الموفمون ولكن كيتبدل في طول لو طون. كيفاش حنا كنشوفوه دون لو طون؟ هنا غنشوفوا مثلا هاد 4 ديال لي كوب، هاد 4 ديال لي كاري مربعات. شوف كيفاش كيتانيماو. هما كيبان لكم واحد تيأكسلري كيمشي بشويه، واحد كيبدا بالزربه زعما وينقص السرعه، واحد بحال كيجامبي كينقص بلاصه بلاصه. وفات هنايا الا ما رديناش البال غيبان بحال شي واحد سابق الاخر، مي وفات هما راه كيمشيو في نفس الوقيته وكيوصلوا في نفس الوقيته. باش نفهموا غنسيليكسيونو كاملين وركوا على او، غيبان لينا انهم كلهم كيبداو هنا وكيساليو هنا. قلنا انهم كلهم تيكونوا في نفس الوقيته، كيبداو في نفس الوقيته وكيساليو في نفس الوقيته. دونك هما هنا في هذا لو مومون ديال 1 سكوند 1 0. حنا باش نقادو نجيبوه على سكوند مقاده، باش يبان لينا مقاده. مثلا في السكوند 1 كلهم كانوا هنايا، لا سكوند اللي هي 2 مثلا كلهم كانوا هنايا حتى هما كلهم. ولكن فاش كنشوفوا الموفمون راه ما كيبان ليناش بحال الموفمون ما تيبان ليناش بحال. علاش؟ فات هنايا كاين الفرق في التايمين. لعبنا في الزمان، الفاريابل عندنا هو الزمان، كيفاش هما كيتحركوا هذيك كتسمى لانتربولاسيون تومبورال. باش نفسر لكم هاد اننا لعبنا في الزمان غادي نشوفوها وسط الغراف. نشوفوا حنا وسط الغراف هنا كتبان لنا هنا، كيبان لك كل غراف وكيدير. هذا السكوار الاولاني عادي. بون هادشي غنشرح لكم في توتوريال اخر من اخر، زعما نوضح فيه اكثر. هذا الموفمون ديالو كيدير مختلف، كيمشي تيأكسلر ويهبط. نشوفوا واحد اخر مثلا هذا اللي كيغبر وكيبان، عندنا كاع ما تتبان لينيير. وعندنا هذا الاخراني هذا حتى هو
الموفمون ديالو الداله اللي كتبين الحركه ديالو. هذا مثال تاع خدمنا على بوزيسيون. دابا نوريكم على لوباسيتي. لوباسيتي عندنا نفس الشيء، عندنا مثلا دي سيركل كيبانو كيغبروا، ها هو عندنا نفس زعما لانيماسيون اللي هي كتغبر وكتبان، ما كتكون ما كايناش ترونسبارونس وكتبان. لعبنا فقط على الطون، كل وحده كتتبان مي عندنا نفس الانتربولاسيون. هادشي اللي كاين في الانيماسيون في افتر افكت، كيبقاو كيزادو فقط لي زيفي وكنبقاو كنكومبينيو ما بين هادشي. دونك اش قلنا؟ عندنا بوزيسيون سكيل روتاسيون فيها كتبدل فيها الانكور بوينت، وحتى في سكيل حتى كتبدل فيها الانكور بوينت وبوزيسيون مي كتبان اكثر في الروتاسيون. عندنا ترونسبارونس نلعبوا بها كي بغينا، وعندنا التايمين تلعبوا به كي بغينا. هادشي اللي كاين، هادو هما لي باز، هما لي برينسيپ، وهاد لي زيماج اللي شفتو هنايا هما اللي كاينين. ابخي كنبقاو كنزيدو، نجمعوا جوج، نجمعوا ثلاثه، نجمعوا اربعه، نديرو كاملين، وفي الاخر كتكون عندنا اون انيماسيون. هادشي اللي كاين. دونك نشوفكم في التوتوريال الاخر غنشرح فيه اكثر على لانتربولاسيون طومبوريل، ونهضر لكم شويه على لي زيماج كلي وكيفاش غادي نديروا الجراف ايديتور.